السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الصقر اللي اشتريناه، وطبعا قررنا انا واخوكم منير نطيره لوجه الله تبارك وتعالى، ورب العالمين عز وجل ما يقصر اي شيء. من اللي يرضى الله غرض حسين، الله ما محتاجنا واحد، بس احنا محتاجينه. اليوم نرضي رب العالمين ويعطينا، والحمد لله والشكر. هذا الوجه الله تبارك وتعالى اليوم ان شاء الله يفتح. تقدر تنزل حالك؟ لأنه بصراحة تعبت علي وصار عزيز عندي، كنت شوي. بؤسه صار عزيز عنده والله، تعود عليه هو وان شاء الله يطلع الصراحه. يبارك ابو احمد. الله تعالى يبارك ابو احمد، انت حاله وجه الله تعالى. وبعدين طبعا هسه روح لا بدل، روح لا بطل، روح يا معود، روح انت حر. جايب السيلف وياك منير؟ بيطر الا تفكه هيك. سبحان الله ما يطير، شو نسوي له يعني؟ منير لا تهده هده يا هو بعد. تعز عندي يا معود، وبعد ترى ما شله بيطير. لا داير بعد عوفه عوفه وياك وخلي ايش وقت ما يدي يطير هلا حط عليه. لا خلي ايش وقت ما يدي يطير بيد هلا. روح يا معود. هذا خاف يوقع يكضونه. خلنا ناخذه ويانا هناك على ما يرتاح، على ما نصور. ناخذه ويانا؟ والله هده هيك شوي بتشوف. وخاف يروح ناصي ويطيح هناك. احنا وياه اذا ما علق بالسمن. منير اللي يطير براحته بيطير هيك ما حد. يلا خلوه براحته. وبعدين هو روحك يا معود. وجه الله تعالى. الزم الجو بعد. حتى بعوش هو. لا راح بعد. حاط. مثل ما شفتوا اخوي منير طير الصقر لوجه الله تبارك وتعالى. هو مثل ما نقول الصقور والنسور، هاي الطيور اللي هي سيدة الاجواء، زينة وجمال الطبيعة كذا. الخطية ما يقدر يطير، فرحته هسه تعادل الكون كله. اي مثل البلبل هذا اكيد يعني حاطين القفص مال ذهب، فهذا يقول له من طلقوه ليش انت مو كنت بقفص مال ذهب؟ قال حريتي لا تشترى بالذهب. يعني ملك الدنيا لو تعطيه له وتخليه بقفص ما يعادل عنده ساعة بالجو. يعني هو حياته هو الجو الاجواء. يعني لو لو فرخ يعني فيها مجال، بس هو ما جاي يتاخذ، عنده إرادة فترة طويلة، هو متعلم على المال ومتعلم على شو اسمه، يشوف طريقه، وإذا جبنا واحد فرخ نعلمه عليه نعوضه. يلا في أمان الله.